القانون. ومن لم المادة الثانية، من لم يتفق مع الرئيس فليقرأ المادة الأولى. ولا كما قال اليهودي فيك لا فيك لا. اللي قالها الرئيس المادة الأولى راه كاينة. إلا قلتي هذا الشيء اللي قال الرئيس كذوب قرأ المادة الأولى. حزب الأصل والمعاصر على مستوى سوس سي البخاري. نعم. على مستوى سوس. نعم. حزب الأصل والمعاصر يقولون قادم بقوة لكي يكتسح الساحة، أو على الأقل يفرض حضوره ويصبح رقم المعادلة. صحيح هذا الكلام؟ لا شوف، لا ما صحيحش. أي حزب اللي غيقول لك ودي سأكتسح الساحة لا بالعدالة ولا الاتحاد الاشتراكي، لا الأحزاب كاع العتيدة كلهم، لا الأصل والمعاصرة راه غير يسبحوا ضد التيار. لأن علاش؟ كان واحد العنصر ما خصناش ننساوه. شنو هو العنصر هذاك؟ التصويت العقابي. شكون اللي كيدير هذا التصويت العقابي؟ الشعب الشريع، المجتمع المدني. التصويت العقابي، شحال من واحد دابا غادي يصوت ضدك لان داك الشيء اللي كنتي تقول ما درتيه. الا ما كنت كاين شو جوج ثلاث حوايج. النضج السياسي مثلا في سوس وصل عند المواطنين انهم يديروا التصويت العقابي بحال في اوروبا مثلا؟ لا كاين تصويت عقابي. التصويت العقابي تيدير المجتمع المدني والشباب، والتصويت العقابي تديروا انتم دابا. ودابا هذا البرنامج نديروا تصويت عقابي ضد هاد الاحزاب اللي ذكرنا كلها. راه علينا دابا. واش حنا مع الاحزاب اللي قلتي؟ دابا تعرات التصويت العقابي والعزوف عند الشباب، العزوف والتوقيت الانتخابي والتوقيت يوم الاقتراع واختيار يوم الاقتراع وكيفيه الاقتراع، هادو كلهم وسائل ما كاينش شي واحد يقول لك اودي راه غادي يقطع الساحه. مزيان. شنو هو الشخصيه السياسيه اللي كتحترمها بزاف على مستوى سوس؟ حتى هي مثيره للجدل. شنو هو؟ شكون هذه الشخصيه؟ حتى هي شخصيه مثيره. هي انا بكل تواضع يمكن تنقول لي الاب الروحي. الاب الروحي ديالك؟ الاب الروحي تقريبا. لانه علاش شكون هو؟ الحاج علي قيوح. الحاج علي قيوح ما يمكن يقول لك الاستقلالي الاول الديمقراطي الاول كاع الديمقراطيين. حزب الوطني الديمقراطي هو اللي يهزوا سوس. الاحرار قبله هو اللي يهزوا. المحايدين قبل كاع متى خرجوا الديمقراطيين والاحرار. علاش انت كتعتبروا الاب الروحي ديالك؟ علاش؟ لان تعلمنا منه التواضع، تعلمنا منه النضال، تعلمنا منه الوفاء، وتعلمنا منه الاجتهاد. كان عامل شيفور ديال الشاحنه تيجي هنا في لابيس، كنا تنقراو تيهزا في الكاميو هنا في ماده يدينا. وصل اليوم يمكن غناه الله. وصل خدم، كان فلاح كبير خدم، وصل اجتهد. هذا الاجتهاد وما ما قراش، ولكن اليوم تيقرا وتيكتب. اليوم تياخذ الكلمه احسن منا في الكلمه، عنده الشجاعه، عنده الجرأه، تيفضح، ما تيحشمش الا يقول واحد الحاجه. اذا هاد الناس بغيناهم عليها. لان تنقول لك ديك ماشي الاميه هي ماشي الاميه هي تحطم. كلنا اميون دابا. انا امي فاش في الاعلاميات. انا دابا الدري الصغير عندي يلا في عنده 9 سنين ولا 10 سنين احسن مني في بيسي. انت سنوات دوزتيها دابا بغينا نحاربوا سنوات دوزتيها انت في انزكان. نعم. حوالي اكثر من 30 سنه وانت كتشتغل. اكثر من 37 عام. 37 سنه وانت كتشتغل في الاداره وعلى مستوى انزكان. والمناصب الحساسه والمناصب فاش تمشي للحبس. لحظات رئيس قسم الميزانيه، رئيس قسم موارد البشريه، السؤال ديالي بعيد على هذا الشيء. السؤال ديالي انا هو كيتعلق نعم هاد 37 سنه. اشنا هو الحاجه اللي خرجت على انزكان؟ القهاوي. كيفاش القهاوي؟ ما بين قهوه. كيفاش؟ علاش؟ حتى هادشي حتى في ميامي قهوه ما كان مشكل. لا عادي. ولكن الغريب لان القرارات التي تتخذ على صعيد المجلس البلدي تتخذ في القهاوي. 3-4 قاعدين دايرين الدوره بوحدهم، 3 دايرين الدوره. هي انت موظف تمشي مع 8 وسط البيرو يلا تفطر في القهوه تيقول لك غتلقى القرار ديالك راك غتمشي للقسم الحاله المدنيه. واحد اخر تيجي تقول لك انت القرار ديالك غتمشي للقسم التقني ولا غتمشي للجبهات البلديه. واش مازال باقي هذا الشيء لحد باقي؟ وفي عده تمشي وتلقاه. امتى تسنى شكون اللي داروه؟ سقوا الناس اخبار لان كل تيدار في القهاوي. انا امتى عمر انت تسلمتي شي قرار ديالك في شي قهوه؟ ماشي تسلموا في القهوه، خديت الاخبار في القهوه. تنفطر يقول لك هذا القرار غتمشي وتمشي تلقاه. ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي 3. ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي 3. كاينين. ينزكر ممكن تخرج من هذا مثلا تخرج تطور الاحسن وتخرج من جميع المشاكل ديالها. يبدا التقطيع الانتخابي جديد، ماشي التقطيع الاداري. ماشي على مستوى الولايات والعمالات والدوائر والبشويات والقيادات. التقطيع الانتخابي
شنو تقصد به على التقطيع الانتخابي؟ الدوائر الانتخابيه البرلمانيه تعود بها التقطيع، والدوائر الجماعات المحليه ما يسمى اليوم بالجماعات الترابيه، فيها الجماعات القرويه البلديه والحضريه، فيها المجالس الاقليميه والعماله ومجالس الجهه والغرف. يبدا تقطيع انتخابي جديد، راه لا يعقل، راه كانت تزكى غتولي نيويورك ديال السوس. ولكن في التقطيع الانتخابي ديال 92 ركبوا لها هي تدعرج، وزادوا عندها كتف واحد وزادوا لها الجرف وزادوا لها طرست وغرقت، وحيدوا لها الواجهه البحريه. طرست كلهم ماتوا في البحر. راه الماء ديال طرست يضرب في الكوزينه ديال اخي ساكن في طرست، وما عندها الواجهه البحريه، داها المجلس البلدي ديال اكادير. واش تعقل؟ البحر داز عليه زكان في طرست فين داز البحر، وما عندي زكان مترو